من بعد ما حققنا حلم الطفل حسين أبو شز، أحلام جديدة رح تتحقق. إحساس ما حسيتوش بحياتي كلها يعني. من لبنان وصولاً لروما وباريس، كاميرا للنشر رافقت يورغو، حوراء، علي وكريستال. صور مع ميكي ماوس وال princesse. كل التفاصيل بحلقة هالسبت من للنشر. للنشر مع طوني خليفة، السبت بعد الأخبار على الجديد.